ابو الاسو، شنو هالكشخه عمي؟ خالو، جيت بوقتك. شكو يا ستار؟ انطيني فلوس، خلنا اروح اكل لي لقمة تزقنب. ما طب تعشى جوا. لا والله ما اتعشى. ليش؟ خالو، البارحة الغدا ماما سوت لنا طماطة حمس وما حد اكلها، العشاء بس حطت عليها باذنجان وسوتها تبسي، هم ما حد اكلها، اليوم بس حطت لها ماي ومسوتها تشريب. قلت لها ولا ماما واه المرقه ما ادري وين شايفها، كانت تقول لا توتي سويتها تشريب. قلت لها ماما، هاي المرقه اعرفها لو تحطون لها مكياج. هسه تشريب على عيني وعلى راسي، الباذنجان شنو موقعه؟ كانت تقول ها بس حبيت ازين بيها المرقه. ماما، هاي المرقه لو تودونها اصلا ما تزين، خاتله بالمطبخ وتسوين عليها تجارب تصير طيبه، وبالاخير من قد ما سوت عليها تجارب صارت المرقه نيليه. يعني بفلوس الغاز صرفتي على هاي المرقه لو جايبت لنا دجاجه مو اصرف ليك. والله ما تعرفوا تتصرفون منا وهيك. انا على الطبخ سهلة يا منال العالمي.